السلام عليكم. كنت قاعد ومن بعد جات في بالي باش نحو قاع المشاكل في l'Algérie. هذا اقتراح، ما باليش ولا يساعد السلطات ويساعد المواطنين. مع حلول شهر رمضان الكريم، لو كان غير رئيس الجمهورية ولا المسؤول اللي راهو مسؤول المالية يعطينا 40 مليون دولار، هذا ما كان ينحي من دراهم الكبار هذوك 40 مليون دولار. حنا رانا 40 millions citoyens، جميع واحد عنده carte nationale يدي ما بيش شحال تصح له 100,000 دولار ولا نعيشو بهم à vie ونجوزو رمضان وندعو الرئيس تاعنا بالشفا ويخدموا بعقلهم، وهذه هي. On demande pas حاجة كبيره، وان شاء الله النداء تاعي يسمع. فيك ان شاء الله. بالله فكرة جابها مليحه، رايعه هاي الفكره. وين راح وانتم corbeille وكيوي وبيبيتو، فهمتني، وال centrale nucléaire ومش عارف شنو هي هذه. بالله الفكرة الرائعة اللي جابها الشيخ، بالله فهمتني، تستكثر خيرك بالله.